اهلا وسهلا بكم. معاكم مهندس احمد صلاح، والنهارده في تيب وتريك سريعه جدا في برنامج ريفت. بس قبل ما نتعلمها مع بعض اعمل لايك وفولو واعمل سبسكرايب على قناه اليوتيوب، اللينك بتاعها في البايو. المفروض عندي في السطح ده موجود وزره تقفل ما بين الحيطه والبلاطه او الفينش بتاعي. طيب انا ممكن اعمل الوزره دي على هيئه حيطه جديده تكون بعد البلاستر او بعد الفينش بتاعي. طيب هل في طريقه تانية ان انا ممكن اعمل بيها الوزره دي واحطها اخليها جوه الحيطه بتاعتي؟ طبعا في. طيب هعمل كده ازاي؟ هاجي عندي هختار اول حاجه حوائط البارابت بتاعي الداخليه. كده بعد ما اخترت الحوائط بتاعتي بتاعت البارابت، تمام، هاجي اقول له والله edit type، هعمل دوبليكيت من التايب ده، هسميه وليكن plaster with skirting، وهدوس اوكي. هاجي عند الاستراكشر هقول له edit، هاجي هنا لو البريفيو ده عندي مقفول هدوس على البريفيو بتاعي، وهاجي هختار هنا السكشن، هيظهر لي السكشن بتاعي بالشكل ده، وهيظهر لي الجزء ده مفتوح معايا. لو انا الجزء ده مقفول معايا يبقى انا عاملها فلور بلان، الجزء ده بيبقى اكتف معايا لو انا عامل بس السكشن. طيب هختار السكشن بتاعي، هقول له والله ان انا عاوز اضيف سويب في الحيطه البلاستر دي. هاجي عشان اعمل السويب بتاعي هدوس هنا على سويب، هاجي اعمل اد، هلاقي هو ضاف لي بروفايل جديد بالديفولت بروفايل بتاع الريفت. طبعا انا مش عايز الديفولت بروفايل بتاع الريفت، انا عاوز البروفايل بتاع السكرتنج. هاجي ادوس البروفايل بتاع السكرتنج وهقول له اوكي. هلاقي هنا البروفايل بتاعي ظهر بالشكل ده. طيب انا عندي ارتفاع الوزره دي او البروفايل ده لازم يكون ارتفاعه 250 من البيز عندي هنا. فهاجي اقول له في السويبس، هقول له والله الديستانس بتاعتي فروم البيز هتبقى 250 وهدوس اوكي. هلاقي ان هو اترفع بالشكل ده، هقول له اوكي. هلاقي عندي هنا الوزره بتاعتي اترسمت مع الحائط بتاعي بالشكل ده.